دخلت لي واحد الارنب هنا تحت هاد الشوكة، خصني نصيد انا الارنب انا هنا تحت هاد الشوكة. دخلت لي الارنب، ما لقيتش اللي يتبعني. كون لقيت اللي يتبعني بالتصوير غادي نوريكم انا واحد المغامرة هنا تحت هاد الشوكة. دازت ليا الارنب، ها هو هنا راه عامر بالشوك، ها هو هذا راه كله هو الشوك، ها هو. الشوك هذا هو الشوك، هذا راه عامر هنا بالشوك، وغادي نتفرشوه بحال هكا. وبغيت ندخل تحت هنايا، دخلت لي واحد الرنب وخصني ندخل نجبدها. واحد الرنب غير صغيورة دخلت لي هنا لشي غار. هذا واحد الطير، ها هو ماشي هنايا راه مفرخ تحت هاد الشوكة. هاد الشوكة راه مغولة، وهاد الشوكة راه فقير، هاد الشوكة راه صالحة، هادي راه صالحة كيجيو يزوروها الناس وتيديروا تحتها كسكسو وتيطيبوا حداها الماكلة. واللي ما مجوجاش تتجي هنا وتتعلق واحد الشرويط وكتجوج، واللي هو ساحرة ليه المراة ما تيقدرش يدوي قدامها، تيجي تحت هاد الشوكة وتيدي منها واحد الشوكة بحال هكا، واحد البركة، تيولي تيتغلب عليها. المهم هاد الشوكة هادي راه فقيهه، فقيرة ولا فقيهه ولا كي تيقولوا ليها، هادي راه فيها البركة. وراه بغيت ندخل نوريكم، من ندخل ليها من التحت، وبين ندخل نجبد واحد الارنب، كندخل نجبد واحد الارنب وراه واخا هكاك فيها الشوك، الشوك هذا راه الشوك، ها هو الشوك ديالها اللي تيطيح. معناها ما يقدر ليا الشوك والو، راه نقدر انا نعس انا على الشوك بحال هيدا، حيت انا الشوك ما غادي يدير ليا والو، انا الشوك ما يخلعنيش، انا نعس هكا فوق الشوك، حيت الشوك ما غادي يدير ليا انا والو ديال هكا. وكان خصني يتبعني بالتصوير، الناس هكا تحت هاد الشوكة نعمر كاع ظهري بالشوك. ها هو غادي نوريكم الشوك، ها هو الظهر راه عمر عندي بالشوك، ياك ها هو عامر بالشوك. حيت انا ما غادي يدير ليا الشوك والو، حيت غنتريني انا على الجلدة ديال الشوك، عندك الشوك والمسامار كله هو متريني على الجلدة. وغادي ندخل تحت هاد الشوكة، غادي تبعوني بالكاميرا حيت ما كانش اللي يتبعني، ما كانش يتبعني بالتصوير. غادي نوريكم القاع ديال هاد الشوكة، ها هو ندخل نوريكم مزيان كي دايرة هاد الشوكة من الداخل. ها هي الشوكة شتيها، هذاك الشيء اللي تيطيح ديالها ديال الشوك. انا ندخل نوريكم القاع ديال الشوكة. هاد الشوكة راه فقيهه، تيجيو يزوروها الناس. ها هي دايرة بحال شي غابه، شتي الداخل كي داير ديالها كبيرة. هنا الناس كيجيو يديروا ليها كسكسو، ها هي كبيرة، راهي شوكه وحده. نوريها لكم من برا. هذا المدخل، المدخل ديال الباب ديالها، نجي نوريها لكم من برا. ها هي من برا، استفدوا معايا ثاني من بعد شوية ديال الشوك. شتيها كي دايرة الشوكة ديالها، هاد الشوكة راه عالية وكبيره. ها هي شتيها، ها فين دخل ليها ديك الارنب. ها هي دخلت لي ديك الارنب هنا في داك الغار، كان غادي نساليها ونجبدها. بغيت نوريكم بعدا الشوكة، اكبر شوكه هنا في الجزائر، اكبر شوكه. ها هي، ها المدخل، ها هو هذا تا هو راه مدخل. ها هي الشوكة فين جات، جات هنا في هاد الارض هادي، راه ما كاينش السكان ولا شي حاجة هنا، كاينه في الجزائر. شتيها هاد الشوكة، هي نوريها لكم. اكبر شوكه في الجزائر.